شو الحكي؟ وما لقطوه؟ يا الله، أكيد بنتي الفسعونة خافت وارتعبت كتير. وما سرق شي من البيت؟ ايه كتير منيح. لك انتو كمان ديروا بالكم على المزبوط يا ابني، ما بيصير هيك، راكبوا جهاز انذار. جدي أنا ما بعرف كيف فات على البيت، أنا كنت بالشغل، بس يعني أنت لا تشغل بالك، أنا بلاقي حل ولا يهمك، رح حل القصة. رح يجوا بعد شوي من شركة الحماية وبدهم يركبوا الإنذار، وبس ليخلصوا برجع بحكي معك وبقول لك شو صار جدي. ها ليكن الشباب وصلوا هلا، رح فوتهم على البيت وبحكي معك بس لخلص. ليش وشك مخطوف عمي؟ قلي مع مين كنت عم تحكي على التليفون؟ كنت عم بحكي مع شان والله. ليش؟ شو بيعرفني، قلبي كان حاسس انه في شيء، لما فقت الصبح حسيت في شيء ضاغط على نفسي وكنت كأني مخنوق، قلت بدق لهدول الاثنين ومنيح اللي اتصلت فيهم. خير، شو صاير؟ الفايت على بيتهم حرامي. شو عم بتقول؟ وقديش سرق؟ لحاله ولا معه حدا؟ لك بنتي، المفروض قبل ما تسألي عن الأغراض تسألي عن ابنك ومرته. أنا مطمنة، هديك مثل الحيط ما بيصير لها شي. وجان كنت عم بتحاكيه هلا، معناتها منيح، لشو لحتى خاف عليهم؟ شو صار؟ قلي قدرت الشرطة قيمة المسروقات؟ لا، الحرامي من خوفه ترك كل شيء كان ناوي ياخده وهرب، بس بنتي الفسعونة يا حرام خافت كتير. تخيلي مسكينة كانت قاعدة لحالها لما فات الحرامي عليها. هيك لكان. يوه، وهلا جان عم يركب انذار للبيت. ايه دخيلك، تأخروا فيه كتير. أنا لهلأ مالي فهمانة شو عم يعمل ابني بهداك البيت اللي بآخر الدنيا، يقرب شوي لهون. لك مديحة، بتعرفي إذا لا سمح الله فات علينا حرامي بيروحنا وما حدا بيحس فينا. حاجتك عمي، شلون بده يفوت؟ نحن مركبين انذار هون، ما حدا بيسترجي يفوت بسهولة على البيت. لا طمن عمي. إذا الحرامي بده يفوت ما بيهمه انذار. لا، لازم نحن ندير بالنا منيح ونحتاط. ايه منحتاط، بس كيف؟ خلينا نجيب حارس على البيت، منجيب واحد إلنا، إذا عجبنا شغله نبعت واحد لعنجان يحمي له البيت. كيف يعني، مثل الناطور؟ ايه هيك شي، بيضل واقف قدام البيت، الدنيا خلص ما عاد في امان. لك بنتي وقفي وقفي لقلك، خليني انشر الخبر وانا رح حل الموضوع بمعرفتي. كل شيء تمام وخلصتوا شغلكم كله؟ والشيفرة والأرقام اللي طلبتها كله طبعا تمام. ما تحمل هم، كل شيء مثل ما طلبته. طيب أنا بتشكركم كثير. العفو، ولو واجبنا. بالإذن. يعطيك العافية. شكرا. شكرا لك. يلا بخاطر. أهلين. مين هدول جان؟ أهلين، جيتي؟ ايه. حطي هدول على الأرض. ليش؟ لك يلا حطيهم، بدي ورجيكي شغلة، يلا اتركيهم. وهلا اطلعي لبرا. ليش بقى؟ فوتون، قلت لك بدي ورجيكي شغلة، يلا اطلعي لبرا. ايه ليك جان، مو لا يعني مسحك، لا ترعبني. لك لا تخافي، فوتي لجوا هلا. رح فوت. يلا. ايه استني شوي. جان طفي، شو هالصوت؟ لازم تدخلي الشيفرة. الشيفرة. استني علي شوي. اها، من اليوم ورايح كل ما فتنا على البيت بتدخلي الشيفرة، وإلا رح يصير هيك. ايه ماشي. وشو الشيفرة؟ 11/15. 11/07/15. هذا تاريخ ولا شو؟